Hello everyone, this is Mr. Mahmoud speaking. Today we will talk about revision for Prep 1. السلام الله عليكم ورحمة وبركاته. معكم مستر محمود ممدوح من جروب English for Fun، والنهاردة معادنا مع revision ومراجعة شاملة كاملة لمنهج الصف الأول الإعدادي. إن شاء الله المراجعة هتكون شاملة، هتكون لكل وحدات الترم الأول. طبعا نركز نكون فوكس على كل المين بوينتس اللي أنا جايبها لك هنا. مراجعتنا إن شاء الله شاملة لكل أجزاء المنهج، شاملة لكل المين بوينتس ولكل القواعد ولكل الفوكاب اللي موجود عندك في كل وحدة من وحدات المنهج. هنبدأ مع Unit 1. Great grandfather, son, daughter, uncle, parents, belong to, hobby, aged, which, aunt, male, is called, twins, voluntary work, together, cousin, female, interview, band, children's hospital, orphan, arrive, gymnastics, gymnast, busy life, team, adventure, achieve, dream, Olympics, study hard, stay strong, country, how long, attic, train, athlete, balance, work hard. ده الفوكاب اللي موجود عندي في يونت 1 في الدرس الأول. طبعا عندنا بعد كده صفات الملكية وضمائر الملكية، ضمائر الفاعل الآي والهي والشي والإت واليو والوي والزي، ودي تأتي في بداية الجملة. ضمائر الفاعل تبدأ بيها الجملة. ممكن يجيني جملة أحمد is playing football full stop، ويقول لي space is eating lunch، نقول he is eating lunch. يبقى ضمير الفاعل بيجي في بداية الجملة. ضمائر المفعول اللي هي me, him, her, it, you, us, them بتيجي بعد الفعل أو حرف الجر. صفات الملكية my, his, her, its, your, our, their يأتي بعدها اسم. صفة الملكية اللي هي بتصف ملكية الأشياء ويجي بعد منها اسم عشان توصف ملكيته. ضمائر الملكية mine, his, hers, yours, ours, theirs لا يأتي بعدها اسم في نهاية الجملة، يعني ما بيجيش بعد منها اسم وتعبر عن ملكية الشيء. اوكي، يعني صفة الملكية بيجي بعد منها اسم عشان توصف ملكيته، اما ضمير الملكية ما بيجيش بعد منه اسم عشان يوصف ملكيته. بنستخدم belong to للتعبير عن ملكية شيء. تبدأ الجملة بالفاعل subject، بعد كده belong أو belongs على حسب الفاعل. لو كان I أو you أو we أو they بنستخدم belong، لو كان he أو she أو it بنستخدم belongs. بعد كده to زائد المفعول. This is Ali's bag. This is Ali's bag. هذه تكون Ali's bag. هنا اسم الملكية كلمة bag مملوكة لعلي. تمام، عايز استخدم belong أو قبل ما نستخدم نستخدم صفة الملكية it's his bag، إنها شنطته. it belongs to him أو this bag belongs to him، هذه الشنطة تنتمي إليه أو تخصه. بعد كده بيتكلم عن زمن المضارع البسيط. زمن المضارع البسيط بيتكون من إيه؟ بيتكون من subject plus verb plus object أو تكملة للجملة بتاعتي، ولكن هنا الفيرب بيختلف أو بيتشكل على حسب السبجكت اللي عندي. لو أنا عندي السبجكت I أو you أو we أو they، يبقى الفعل بعديها يجي في الانفينيتيف أو without in additions بدون أي إضافات. أو I stay at home، أنا أبقى في المنزل. We play in the club،
تمام. you go to school وهكذا. يبقى بعد ال I وال you وال we وال they في زمن ال present simple الفعل بيجي في المصدر. ال he وال she وال it الفعل بعديها بيجي مضاف له s أو es أو ies. he plays tennis. she goes to school. اوكي، يبقى الفعل بعد ال he وال she وال it في زمن ال present simple بيكون مضاف له s أو es أو ies. وزي ما عرفنا قاعدة الإضافات دي إن كل الأفعال بتاخد s ما عدا الأفعال المنتهية ب ch أو sh أو x أو o أو s بيضاف لها es. والأفعال المنتهية بحرف الواي ويسبقها حرف ساكن لازم يكون قبل الواي حرف ساكن، بنحذف الواي ونضيف ies. اوكي، بعد كده النفي بتاعي او النيجاتيف في زمن البريزنت سيمبل. طبعا بنبدأ الجملة بتاعتي بالسبجكت الفاعل. الفاعل ده بننفيه يا اما بدونت يا اما بدازنت. يبقى بعد الفاعل يا اما دونت يا اما دازنت في الجملة المنفية. طيب يا مستر امتى دونت وامتى دازنت؟ قال لك لو كان بداية الجملة I او you او we او they بناخد don't. I don't, we don't, you don't, they don't. ولو كان بداية الجملة he أو she أو it بناخد doesn't, he doesn't, she doesn't, it doesn't. ويجي بعد منهم الاتنين الفعل في المصدر. حتى يا مستر لو كان الفعل بتاع الجملة he أو she أو it بيجي الفعل في المصدر، أيوة، علشان بعد ال don't وبعد ال doesn't لازم يجي الفعل في المصدر أو بدون أي إضافات. بعد كده السؤال اليس والنو برضو بيبدأ يا إما بدو يا إما ب does. لو عايز تعمل سؤال في زمن ال present simple هيبدأ يا إما بدو يا إما ب does. أوكي، يبقى أنا عندي سؤالي بيبدأ بإيه؟ بدو. طب دو لو كان الفعل إيه؟ I أو you أو we أو they. Do you play tennis؟ هل أنت بتلعب تنس؟ Do you like banana؟ هل بتحب الموزة؟ Do you go to school؟ هل بتذهب للمدرسة؟ طب لو هنسأل بداز، does he go to school؟ يا مستر he go؟ أقول لك he go عشان ده سؤال بادئ بداز، والداز يجي بعد منها الفعل فين؟ الفعل في المصدر أو الفعل بدون أي إضافات. أوكي؟ طب يا مستر أنت قلت لي إن الدو والداز هي الأفعال المساعدة بتاعت زمن البريزنت سيمبل. أوكي، very good. أنا عندي دو وداز دول أفعال مساعدة في زمن المضارع البسيط. ولكن هل يا مستر ينفع استخدم الام والاز والار؟ ايوه ينفع تستخدمهم. طب امتى يا مستر استخدم ام او از او ار كفعل مساعد بدل الدو والداز؟ اقول لك لو كان الجملة فيها فعل اساسي زي بلاي مثلا، نقول هي بلاي فوتبول. انا عندي الفعل الاساسي هنا ايه؟ بلاي. هي بلايز فوتبول. الفعل الاساسي عندي هنا بلايز. طب لو عايزا فيها هقول he doesn't play football عشان انا عندي فعل اساسي هنا. طب لو قلت he is late هو يكون متأخر، الفعل الاساسي عندي هنا ايه؟ very good، هو is اللي هو verb to be. ينفع اقول he doesn't is؟ غلط. هنا هتنفي بإيه؟ هتنفي بإز. يبقى لو كان الفعل الأساسي بتاع الجملة بتاعتك verb to be اللي هو am أو is أو are هتنفي وتسأل بيه. I am late أنا أكون متأخر. هتقول I am إيه؟ عايز تنفيها. I am not late. I'm not late. تمام؟ يبقى إمتى أسأل بدو أو بداز؟ لو في فعل في المصدر بعد منهم. امتى انفي بدو او بداز؟ لو في فعل في المصدر بعد منهم. طب يا مستر لو مفيش فعل في المصدر؟ لو مفيش فعل في المصدر في الجملة يبقى هتنفي او هتسأل بverb to be اللي هو am او is او are. اوكي، ده بالنسبة للحتة بتاعت verb to be لما بنستخدمه كفعل مساعد في زمن المضارع البسيط. أسئلة خاصة بالمحادثات. طبعا الوحدة الأولى، طبعا سؤال الكونفرزيشن بيكون سؤال صعب شوية على الطلبة، ولكن المحادثات اللي في الوحدة الأولى دي أسئلتها what's his or her name. لو بتسأل عن اسم مؤنث هتقول what is her name. اسم مذكر what is his name. تسأل عن اسم شخص قدامك what's your name. okay.
تسأل عن العمر. How old is he or she? Where does she live? أين هو أو هي يعيش؟ Who is her or his best friend? من يكون صديقها المفضل أو صديقه المفضل؟ What is his or her favorite كذا؟ What is his or her favorite subject? What is his or her favorite sport? وهكذا. What are her or his hobbies؟ ما هي هواياته أو هواياتها؟ طيب أنا كنت هعمل المراجعة على كل الوحدات في فيديو واحد، ولكن عشان ما يكونش الفيديو بتاعي طويل أنا هعمل المراجعة، هنقسمها كل وحدة لوحديها. دي الوحدة الأولى يونت 1، صفحتين بس فيهم تجميع لكل المين بوينتس وكل النقاط الأساسية بتاعة منهج أو بتاعة الوحدة الأولى. أتمنى تكونوا استفدتوا إن شاء الله. هننزل تباعا بباقي الوحدات وباقي الكلمات وباقي القواعد اللغوية. إن شاء الله هيكون الموضوع كله سهل وبسيط كده بالشكل اللي احنا شايفينه قدامنا. إن شاء الله انتظروني، إن شاء الله خلال ال3 أو 4 أيام الجايين هينزل الفيديوهات تباعا. أتمنى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس علشان دايما يوصلك كل جديد من فيديوهاتنا من قناة English for Fun. كان معكم مستر محمود ممدوح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.